السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، والنهاردة إن شاء الله هنعرف استراتيجية الرسم والنماذج في حل المسائل اللفظية. إزاي إن إحنا نقدر نحل مسائل لفظية باستخدام الرسم ونماذج، إن نقدر نوصل للحل بسهولة. ومعي هنا 4 مسائل متنوعة، هنا أدي مسألتين وفي مسألتين آخرين، هنا مسألة أخرى ومسألة أخرى، كل واحدة لها فكرة مختلفة عن الأخرى، وهنبتدي إن إحنا نبدأ الحل على بركة الله. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد. والباحث على أسئلة القدرات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أساسيات القدرات، وهذه مسائل اللفظية في قائمة أخرى في قائمة تشغيل بعنوان المسائل اللفظية. نبدأ الفكرة والطريقة. الأولى اللي كانت بتقول لي هنا: شخص لديه مبلغ من المال أعطى نصفه لأخيه، وأعطى أخته ثلث الباقي، وبقي معه 120 ريال. كم المبلغ الذي كان معه؟ ومع هنا اختيارات: الاختيار الأول هنا 240، الاختيار الثاني 360، الاختيار الثالث 600، الاختيار الرابع 1200 ريال. في بداية الأمر أنا هستخدم استراتيجية الرسم، هتكون الأمور واضحة جدا وسهلة معايا. إزاي؟ يعني إحنا لو افترضنا إن الراتب ده هيكون بالشكل ده، هنا الرسم اللي أنا عامله ده جميل. هو بيقول لي إن أعطى نصفه، يبقى حاجة كده هقسم النصف تماما كده، هبتدي إن أنا أقسمه عند إيه؟ النصف كده أهو، هيكون لمين؟ لأخيه. فهنا النصف هيكون لأخيه. وهنا بيقول لي بعد كده: وأعطى أخته ثلث الباقي. الباقي اللي هو الجزء اللي معايا ده ثلث، وطالما قال كلمة ثلث يبقى إذا الجزء ده لابد إن نقسمه إلى كام جزء؟ إلى 3 أجزاء. يعني هنقسم الجزء اللي هنا ده كمان إلى 3 أجزاء. أدي هنا جزء أهو، وهنا جزء آخر، كده أصبح معايا 3 أجزاء. وهنا بكتب هنا طبعا أخته أخدت هنا الثلث، يبقى هنا أخته أخدت الثلث، يبقى والباقي معه 120. 120 موجودة هنا في الثلثان دول، هنا ده ثلث وهنا ثلث، الاتنين مع بعض 120 120 ريال في الاتنين دول مع بعض. يعني افهم من كده ان الثلث لوحده هيكون كام؟ الثلث لوحده هيكون هنا 60، يبقى هنا 60 وهنا 60، ونفس الشيء هنا هيكون كام؟ 60. يعني افهم من كده هنا بيقول لي كام المبلغ اللي كان معاه، يبقى مفروض النصف ده كله بكام؟ ب100 180 ريال، زائد النص التاني بتاع اخوه كام؟ 180 ريال. المجموع بتاعنا كله كام؟ 360 ريال. ده كل المبلغ اللي كان معاه، والاختيار الصحيح هيكون هو الاختيار B. نروح للمسألة التانية ونشوف المسألة التانية بتقول لي: إذا كان أشرف أطول من عمر ب8 سنتيمتر، وسعيد أكثر من أشرف ب9 سنتيمتر، وكان طول سعيد 155 سنتيمتر، فكم طول عمر؟ يبقى تلاحظ إن أنت معاك كم اسم هنا؟ معانا هنا أشرف أهو، ومعانا عمر، ومعانا مين؟ سعيد. طيب المسألة دي عشان نقدر إن احنا نحلها لابد إن أنا أستخدم برضو عملية الرسم في الحل. فأنا مثلا هنا هبتدي إن أنا آخد هنا الشكل ده كده، ده عبارة عن طول مين؟ طول هنا أشرف، يبقى هنا ده طول أشرف، يبقى كده هنا ده ونسمي ده أشرف أهو. طيب فبيقول لي أشرف أطول من عمر ب8 سنتي، فحاجة كده للجزء ده كده أهو، ويبقى هنا ده عمر، ده مين هنا؟ عمر. وفي فرق بينهم كام؟ 8 سنتيمتر في الجزء ده، 8 سنتيمتر في الاتنين، لأن أشرف أطول من عمر ب8 سنتي. طيب وبعد كده بيقول لي إن سعيد أقصر من أشرف ب9 سنتيمتر. يعني هنا نقول هنا سعيد الناحية دي كده أهو، وهيبقى ده هنا سعيد، يبقى هنا ده سعيد. وكان طول سعيد معلوم، طول سعيد أهو موجود معايا كام؟ طوله 155، يعني هنا الطول بتاعه 155 سنتي، احنا عارفينهم. فبالنسبة لنا بيقول لي عايز طول مين؟ عايز طول عمر.
فسهل جدا ابتدي الاول بمين؟ ابتدي ان انا اقول طول اشرف، يبقى هنا طول اشرف هيساوي ال155 دول اجمع معاهم مين؟ التسعة، لان هو هنا كان ايه الفرق بينهم؟ 9 ايه سنتي هنا. يبقى هنا 155 زائد كام؟ زائد التسعة، يبقى هيساوي على طول ال164 سنتي ايه متر. طيب هو عايز مين بعد كده؟ مين؟ طول عمر. يبقى هنا طول عمر بيساوي ال164 دي، هنعمل ايه؟ نطرح منها كام؟ نطرح ال8 سنتي اللي هما الفرق ده، فهيدينا الناتج 156 سنتي متر. المسألة الثالثة بتقول لي دفع يوسف نصف راتبه إيجار للمنزل، ثم دفع ثلثي المتبقي لبعض المستلزمات الأخرى، فما مقدار ما يتبقى من راتبه؟ ومعك اختيارات، موجود ربع أم 3/4 أم سدس أم خمس. طيب المسألة دي برضو بنفس الفكرة، هنبتدي إن احنا نعمل إيه؟ نعمل هنا رسم للشكل الإيجار أو الراتب بتاع يوسف هيكون بالمنظر ده، كشكل واحد صحيح كده مستطيل زي ما احنا شايفين، وهنبتدي بيقول لي إن نصفه دفعه للإيجار، فحاجة كده في المنتصف هبتدي إن أنا أقسمه نصفين كده أهو، وهنا هيكون طبعا إيه؟ بكتب إيجار، يبقى هنا إيجار. والنص التاني بقى خلي بالك، يبقى النصف ده خلاص أهو نصف راتبه إيجار عملناه. طيب بعد كده ثم دفع ثلثي، خلي بالك من كلمة ثلثي بقى، يبقى الجزء التاني ده هنقسمه لكام؟ ل3 أجزاء. خلي بالك هنا هنبتدي إن احنا نقسم، أدي جزء، أدي 2، أدي 3، يبقى كده اتقسم 3 أجزاء. وقال لك دفع ثلثي المتبقي مستلزمات طبية، يعني الثلثين دول كده هما الاتنين دول كده مستلزمات طبية. طب مين اللي اتبقى؟ الجزء ده، فما مقدار ما يتبقى من راتبه. طيب انت تلاحظ ان نقسم هنا ايه؟ تلت وتلت وتلت. نروح للإيجار نقسمه نفس الشيء 3 هو كمان أيضا أهو، 1 2 3، فأصبح معاك مجموع الأجزاء كلها كام؟ 6 أجزاء. مجموع الأجزاء هنا يبقى 6 إيه؟ أجزاء. طب في جزء هو بس اللي محتاجه، يبقى الجزء ده عبارة عن كام؟ سدس. يبقى الاختيار الصحيح هو بتاعي إيه؟ سدس. المسألة الرابعة والأخيرة، إذا رسم 5 مربعات بجانب بعضها وكونوا مستطيل محيطه 360 سنتيمتر، فكم يبلغ طول الضلع الواحد؟ 5 مربعات هتبتدي إن أنت ترسمها جنب بعضها، كل مربع هنا 5 مربعات، يعني هنا أدي مربع وأدي مربع آخر، كلهم كده هتاخدهم إيه؟ جنب بعض. ولو جينا ان احنا هنا فالخمس مربعات كونوا زي ما احنا شايفين مستطيل، جينا ان احنا نكون الاضلاع او نرقم الاضلاع عشان نعرف كم ضلع موجود معانا. هنا 1 هنا 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ضلع، يبقى انت هنا معاك 12 ضلع. فانت عايز تعرف طول الضلع الواحد، يبقى هنا طول الضلع الواحد، طول الضلع الواحد بيساوي معاك هنا ال360 اللي هو عبارة عن محيط المستطيل، محيط الايه؟ المستطيل. فال360 اهي هتقسمها على كام؟ عدد الاضلاع اللي موجود معاك 12 ضلع، هيساوي في الاخر 30 هنا. يبقى اذا طول الضلع الواحد 30 سنتيمتر، والاختيار الصحيح بتاعك هيكون هو 30. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.